ثلاثة من الصغار. راه ايمن وامينه عندهم الايفون. قول شنو؟ وبنادم قتلان وقتلتي حتى لهاد الدرجة هادي. بنادم يا اختي اكثر واحد الصفريطه في الزهراء، انت فاقصاها فاقصاها وداكاها ودخلت عند راجل فاطمة الزهراء، حتى عند فاطمة الزهراء. والله الا داخله. صيفط لي invitation. حشومه كاع هادشي كامل، حشومه. رجاله. راه ما سكتش، غنقول لهم على مول الحوت. اللي كت مول الحوت. على سيادك. والله الا كتقلب علينا وتبحث علينا، شوف. ترجعي للبلاصه كي كانت. والله تترجع عليها بالله. حنا راه غير موقفين داكشي، ما درناش. انا امي سكتي، ما تهضريش، الله يحفظك. غنهضر. ما تهضر، وتبعنا في صحتنا، تبعنا في حياتنا. شوفي دابا اللي جبدت شي وحده من بناتي. شوف المخزن، المخزن عمي، المخزن، المخزن بيناتنا، المخزن صافي بيناتنا. بلاتي بلاتي، وباش تعرفوا ولا شوف اللي كيهضر عليك، ها اللي حاسدك، ها اللي حاسدك هو اللي تيهضر عليك. شوف اخوتي، اقول لكم واحد جملة مفيدة وخلاصة القول. بنادم ماشي سوقو فيا، انا تنهضر على صحاب الكومونتيرات الخايبين، وبنادم اللي كيهضر عليك عارفي بانه راه كيفقصه وطاعنه، point final. انا ما نهضرش على بنادم شي، حنا بنادم مسحينه من ال mémoire. بلاتي، حنا ماسحين بنادم من ال mémoire ديال ال mémoire ديال ال mémoire ديال عقلنا. الهدف ديالنا. وما حاسبينوش كاع واش كاين في الكره الارضية ولا ما كاينش. خدامين خدمتنا، تندخلوا طريف د الخبز، الحمد لله، اللهم ديما نعمه محفوظة من الزوال. باش نبقاو بلاتي، باش نبقاو تابعين مادام الايفون راه عند بوبي، الايفون راه غا عند بوبي، الايفون عند شنو؟ راه ايمن عندها الايفون، راه غير دري في زنقتنا في عمره 12 عام عنده. انت اللي ما تقول. انا قلت ما تقول والو الصراحه، ولكن راه شافونا الناس، جاو سلموا علينا الناس، شافونا الناس. هذه تشدك، هذه تطلقك. ماشي تفهم انا وياه، ماشي زعما. امين. هو كاع خاف من المشاكل، الله يبكري. خاصني يونس ديما كيخاف. يونس عطيها غير الحلوب والسفرتح. امين. رايك يا خوتي باز وحق الله. شوية سول عليك. انا الفاتي. وراك يعديو. عاتق فينك، عاتق كاين في القهوة. امين امين. سامية كيصيني ولا لك الله. انا دابا غادي نهبط باش تعرفي السم في بنادم يا اختي، والله الا السم. شكرا البنات، انا غدا غنبدا نحل لايفات. انا نقول واحد الكلمة. الله يبعد علينا. لا تمام شي انا بلا غير بشوية كندير دايرة live. شي انا بنادم ما تنعرفوش، ديك السيدة اللي كتجبدني ما تنعرفكش اختي، انا ما كتجينيش باش تجبديني، وما عندكش الحق تجبديني، ولا جبدتيني ما غتلومي غير راسك. موالفه. بلاتي، لقد انذر من بلاتي، شوفي، لقد انذر من اعذر. بلاتي، حنا راه ماشي بحالك، وكاينين الناس ماشي بحالنا، كل واحد ضربوا بشوية، كل واحد وكيف كيف صنف راسو. ما تجيش تقارني حبيبتي راسك معانا حنايا. الا كانت انت فيك شي حاجة خليها لراسك، ما تجيش تطبقيها علينا حبيبتي، سمعتيني؟ وانا راه ما توصلينيش وما تنعرفكش وما كتجيني، ما انت لوسي، ما انت عكوزتي، ما انت راجلي، ما انت اختي، ما انت امي، ما انت من les fans. كتجي لواحد السيد اختو اللي كتجي لهاد السيدة هادي وما غتشرفيهاش، انت كتجيها وما عندكش الحق انا تجبديني، ما تنعرفكش. ولا بلاتي، ما تنعرف امي، واش انت كتشرحي السيدة في التليفون؟ شكون هاد السيدة؟ عادي خلاص هضر. سمعتيني؟ يعني بلا ما تبقاي تحتاجي تبقاي. انا راه شنو نقول لك، عطيتك اكثر من القيمة ديالك. سير ابو زبال، ابو زبال صاحبتي، وراك على الكار. والله ديما خلق. هو من طبيعة الحال غيقول لك ما شافنيش بصح، حيت انا قلت ليه ما تقول حتى حاجة بصح. دابا على بناتي. راه شافونا les fans، راه تلاقينا ب les fans وشافونا. المهم اخوتي اللي غنقول لكم انايا، يونس راه ما ديو منه حتى شي حاجة، يونس غا طناز، يونس اللي جات فمو كيطلقها، يونس راه ما يعطيكمش سرو، يونس ما يعاودش اسرارو الاسرار النيت، يونس ها جيبوا فمو وقول، ولكن باش يبقى يعاود لكم سميتو راه ما يعاودش. انا قلت لكم يونس راه مريقل مريقل. اللي غنقدر نقول لهذوك الناس، هاي وحده فاتي لاله البنات، كتبقاو فينا، والله يشافيكم، والله يشافيكم من المرض اللي فيكم. فين المرض هذاك؟ واش حنا شنو داروا؟ هذا غير ايفون، هذا غير تليفون، غير عظم، انا كنسميه غير عظم. ان شاء الله غنخرج ب l'appartement وغتشوفوا كل شيء عما قريب. هذا غير تليفون، ناضوا نط البلباله. منين غادي تشري appartement ولا غادي تشري منين جاني؟ راه تنخدم في اليوتيوب حبيبتي. غنقول لك منين جاي فلوسك بلاتي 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 امي نهضر بلاتي. تمشي تشري الكارو ولا راجلك كيمشي يجيب لك الكارو. انا ما كنشري والو، كنشري غير الخبز. كنت خارج انا عاد جيت وباقي بغيت نوريكم l'appel ونوريكم العينين بالديور. حساده الحساده. حسده حسده، حنا الله يعطينا وانتم تنبعوا. قال لك الله يخلف على الدومه وما يخلفش على اللي حشها. حنا الدومه كيخلف علينا الله، واللي كيحشها ما كيخلفش عليه الله. اللي غنقدر نقول لكم اخوتي، داك غير تليفون، شوفي شنو داروا. منين جاوني الفلوس؟ على مالينا الذهوبات اللي مزلقه بهم، وعندي تقريبا 10 المليون ديال الذهب. ياك ما راه بنادم عندك يكون غلط، راه انا ما كنديرش الجالوق وعندي الذهب صحيح، ولا جيت نوري راه بنادم يبقى حل فمو. اش منك يا براسليات؟ هذاك ديال السبع اللي شريتي. عندي الجاكوار، عندي تبارك الله ما شاء الله. واش انا غنشوه رزقي؟ منين جاوني الفلوس؟ جاوني الفلوس كنخدم في اليوتيوب. منين جاوني الفلوس؟ جاوني الفلوس كندير القرعات. منين جاوني الفلوس؟ جاوني علاش منين غيجاوني الفلوس؟ ومنين انا ما غاديش سميتو، منين علاش داخله انا اليوتيوب منين ما غنديرش؟ بلاتي بلاتي بلاتي، غنقول واحد الكلمة. انا داخله اليوتيوب كنخدم، داخله اليوتيوب تنخدم، ولا خدمتي تخلصي. انا داخله اليوتيوب كنتخلص منه. وعلاش كنلوح انا يوميا فيديوهات؟ باش كنفر الشهر ناخذ حصيصه، وديك حصيصه كنزيد عليها حصيصه الشهر الاخر الشهر الاخر، الحمد لله نقصي حتى كان حتى ربي كيسر ليا. مرة ناخذ انا ان شاء الله وي غنخرج ال bracelet ديال الجاكوار، الزواق ديال الجاكوار اما غادي يخرج وغنكمل l'ensemble كاملة الحمد لله. اليوتيوب انا ما نقولش لكم ما فيهش الفلوس، خدمتي تخلصي ما خدمتيش تخلصي، ولكن ما تسمعوش الفلوس. خدمتي ما تخلصي، ما تخلصيش، خدمتي تخلصي ما خدمتيش ما تخلصيش. ولكن حنا راه ما كنتخلصوش حيت مازال ما عندناش ديك المشاهدة، كنضربوا 20 K 30 K 40 K، اللهم قليل مدام ولا كثير مقطوع، ولكن كنجمع. ولكن غادي نقول واحد الكلمة، بنات امي عزيزه وبنات با قاسم ولدوهم الرجال، ونتحدى اي واحد يجي يسول على بنات امي عزيزه ويقول لكم حنا شنو كنسواو. صافي سالينا point final. السلام. انا باش بنادم يبقى يهضر عليك، عرفي بنادم فاقصه وعاش من عرف قدره. الثقة في النفس شي، انا الثقة اللي عندي ما كاينه عند حتى شي واحد، ثقتي ما كيهزها لا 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 جبل لا جبل لا رياح. باش انا نبقى نجبد في بنادم وبنادم، خلينا ما نهضر. لا تنقول لكم واحد الحاجة، اصلا موسخ بنادم. شوف حنا ما نعايروش بنادم، هذاك بنادم كيبقى فينا، مرض بينا كيبقى فينا، الله يجعل ربي يشافيهم. هذيك السيدة مريضه نفسانيا، مريضه نفسانيا، الله يجعل متاعها يشافيها، والله يطلق صراحة من بنات امي عزيزه. وجاي المفاجات، ويلي ويلي شنو جاي. وشوف شتي انا تايقه في راسي وعاش من عرف قدره، وهذاك السيد عارف شنو واخد. عاد قبيلة قال لي الشي، قال لي انت الرجولة وما كاينش بحالك، ولا كانت زلة لسان. قال لي انا راه بعض المرات ما كنهضرش عليك، المسامح كريم، ولكن ما كيقصدنيش انا، دبر راسو. راه مشيت تعشيت انا وياه وحطينا النقط على الحروف وداك الشيء، ما نكذبش عليكم. ما علينا البنات، باش انا بنادم يجي يبقى يهضر فيا خاصو يشلل فمو بالسمن والعسل، عادي يجي يهضر على فاتي. فاتي راه قلت لكم ما يهزها جبال ما يهزوها رياح، وهذاك الناس الله يجعل تعالى يشافيهم تيبقاو فينا. فيهم ولا يهزهم؟ لا طلبي لهم الشفاء. بنادم منين شوفي بنادم مني كتشوفيه مريض بيك وتيبقى يجبدك، عرفي بانه راه وصل لواحد النقطة اللي انت راكي ماشي ضاراه، انت راكي مرضاه صحيا وذهنيا وجسديا وعقليا وغاديه ليه في العروق. الله يجعل تعالى يشافيكم من المرض اللي فيكم. والشوانه والله ما توصلوا بنات امي عزيزه، لا في الزين ولا في الصبوريه ولا في la taille، واخا تقولوا la taille la taille، ولا في العقلية ولا في الصبر. انا راه صبرت مع راجلي 14 عام، وقع بيناتنا نقاش. كنت انا واحد النهار خرجت في ال live هضرت، حتى هو كنهضر، ماشي مشكل، مسامح كريم، ماشي كنقول لكم غنرجع ولا، ولكن باش بنادم يبقى يجبدني انايا في اللايفات ديالو ما عندوش الحق يقول شي حاجة. بلاتي بلاتي، الله يفتهز. وان شاء الله حنا راه ماشي درنا تنازل، انا راه عندي الورقة نجبدها لكم دابا. حنا راه غير وقفنا الدعوة ودرت محامي ب 5000 درهم، وخلاتها تبقى تقلب عليا انايا، تقلب عليا تقلب عليا تيصدق هو خارج شاهد فيها، ترجع لبلاصتها، تتخرج هي شاهد فيها. وراه بنادم رانا بزاف عليه، وسيروا راه كتبقى.